قال لك الفهم، تاش من فهم؟ واحد الجمله تدور بزاف عند مغاربة ولا ماشي مغاربه، عندها علاقة مع الفهم. تيقول لك ما فهمنيش، ما تفاهمناش، ما غنتفاهموش انا وياك، ما غنتفاهموش انا وياك. هذا والله ما غنتفاهم انا وياه. يا ما فهم، فهمتيني غلط وفهمتيني غلط وما فهمتينيش الخرا، وما دين امك ما تتفهمش، غنفهم دين امك صحه. هذه عقلية ديال les têtes à claques. هنا في كيبيك كيسميوهم les têtes à claques، ديال التصرفيق. في المغرب تنقولوا ديال التصرفيق، هنا تاني تيقولوا les têtes à claques، c'est-à-dire هادوك ناس ديال التصرفيق ديالهم. هنا كاينه واحد الناس تا هما مساكن ما تيقراو ما حتى حاجه، تيقولوا عليهم les têtes à claques. حشومه هاد الهضره، انا ما تنسميهمش les têtes à claques، قسما بالله وربي شاهد عليا. واحد ال série راها تدوز دابا في يوتيوب قديم، شحال هادي هما طالقينها، سميتها les têtes à claques. انا هادوك هما اللي يعني اللي علموني التحرميات ديال الزنقة ديال هنايا، بنادم كيفاش كيفكر. واش شحال قدك مالي انا غنبقى جالس داير في دالع في البيران هنايا تنتعلم التحرميات ديال الزنقة ديال هنا. تعلمنا التحرميات ديال الزنقة ديال المغرب، ايوا ونجيو عاوتاني خاصنا نتعلموا التحرميات ديال الزنقة ديال هنا. كنديروا ليها راه كاينه des pistes فين تقدر تتعلم التحرميات ديال هنايا. ملي كنقول التحرميات ماشي باش تمشي دير التحرميات، لا، باش تعرف بنادم كيفاش تيفكر، بنادم كيفاش تيخمم. راه هي هادي. دابا تنقولوا حنا دابا مثلا هاد القضية ديال الفهم، ما فهمنيش، وراه ما كاينش مفاهمه اصلا، ما كاينش مفاهمه، وما كاينش الفهم. اش من فهم؟ اش غنفهم؟ بغيت غنعرف اش غنفهم، تتقول لي ما فهمتينيش، اش غنفهم؟ اش غنفهم؟ الا تقابلتي مع شي واحد في هاد le côté هذا هو غتهبل، قسما بالله الا غيحزق لك وغيهبط لك السروال وغتولي داير هنايا. انا عارف فين ما كنتي في المغرب ولا كنتي هنا، بحال غيوقع لك بحال كيما وقع لسيدنا ادم، قسما بالله. اش وقع له سيدنا ادم؟ سيدنا ادم ملي قال له ابليس، ماشي وراه كيقول لك هذا ابليس قالها لحواء، هي اللي قالها واحد التفاحة مليحة غنوريك والله القاسه. ويلي فين هي؟ مشات شافت التفاحة، اتصلت بادم، مليحة، قالت له عندي لك واحد الخبار قسما بالله اللي غتعجبك. ايه فين هو؟ ما حتى هو كيزرع، فين هي التفاحة مليحة غناكلوها؟ ملي كلاوها اش وقع؟ الايه سير ابا ديالي اش تقول؟ قول اصاحبي حتى انا راه مشات لي الايه. فاش يقول لك فبدت لهما اش؟ سوءاتهما، هي اللي بغيت تلحقك ليها وعيضحكوا عليك ديك الساعة. وربي رحيم، لا ربي رحيم، ربي رحيم، قال لهم ديك الساعة هبطوا منها، هبطوا منها جميعا. يلا الباب، وإلا جاكم الهدى ديك الساعة ديالي وهذا لا خوف عليكم. تندير واحد الدريس للخطبة ديال الجمعة، ما تخافش، ما نتفرقعوش هنايا. لا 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 لا، لا. انا ماشي الفيزازي سابقا، لا. انا بغيت نكون من الذين يحبهم الله، وتفعل فيا الايه ديال يحبهم ويحبونه. يا ربي الحبيب انا مزاوق لما جعلني من هاد الناس هادو هما. وكل من قال امين قولوا امين. شتو الخطبة كي دايرة؟ وسير للجامع بقاو يفرقعوا داك المنبر غيهرسوه، قسما بالله تيبقى فيا داك المنبر انايا. اللهم صل على الحبيب. السلام عليكم.